السلام عليكم مشاهدين ومشاهدات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. غنبدا معكم الفيديو ديالي بالصلاة على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. اليوم ان شاء الله نشارك معكم واحد الكيكه ديال البنان والكراميل اللي كتجي رائعه. بالنسبة للمقادير، عندي هنا كاس لاروب ديال السنيده، عندي نص كاس ديال الحليب او اللبن، عندي البنان، مهم على حسب داكشي اللي غيهز لينا ال moule، عندي جوج ساشيات ديال الخميره، عندي واحد sachet ديال ال vanille، عندي كاس ديال السنيده بالنسبة للكراميل، وعندي واحد 3 المعالق ديال الماء. ونكمل معكم المقادير الاخرى. بسم الله. غنضيف كاس ديال السنيده. هانتوما حاولوا نبسطوه وتكون الكسرونه غليظة ولا المقله اللي غنخدموا فيها، وغندير فيها 3 المعالق ديال الماء وغنحطها فوق النار حتى كتولي لينا كراميل. انا نوريكم كيفاش خصها تكون. دابا غيبدا يولي لينا كراميل. هانتوما هي السكر ديالنا نشف من داك الماء. دابا ان شاء الله غيبدا نحركو فيه حتى يولي لينا كراميل. واخا تشوفوه بحال هكا تحجر ونشف، تخافوش، خلوه غيبدا يبان لكم السكر كيذوب وغتبداو تحركوا فيه ان شاء الله. تخافوش تقولوا راه نشف ولا شي حاجه. نتوما ها هو بدا كيذوب لينا. نتوما حنا كنحركوه راه كينشف حتى كيولي ناشف بحال اللي ما درناش فيه كاع الماء، وتنبقاو نحركو شوية بشوية ملي كيبان لينا داب باش ما كنخليوش حتى يتحرق. ها هو دابا نخليه تيكمل وانا كنحرك فيه باش ما يتحرق ما والو، كيجي اللون ديالو زوين وما تيجيش عاطي المروره في الكيكه. هانتوما كنبقاو نحركو حتى كتحيدو منه دوك الكويرات، ما كنخليوش يتحمر، كنبركو في دوك الكويرات بمعلقه العود باش عا كيتحيدو دوك الكويرات صافي كنطفيو عليه، ما كنخليوش يتحمر. هانتوما هذا هو القياس ديالو. شوفوا اللون ديالو ما خصوش يذهب لينا. دابا تحيدو دوك الكويرات صافي غنطفي عليه. هذا هو ال moule اللي غندير فيه الكيكه، غنخوي فيه داك الكراميل حيت ما كاينش اللي غيشد ليا تليفون. نتوما بالنسبة ليا انا ما بغيتش نزلعو على ال moule كله، هاد شوية اللي بغيت ندير. هاد الجنيبات هادو غندهنهم بالزيت ونرشهم شوية الدقيق ولا ندهنهم بالزبده. هانتوما وزعتو على حد المستطاع. هانتوما بعد ما هرست 3 البيضات هنايا درت قبيصه ديال الملح. بسم الله. غنطرب هاد البيض مزيان غير بالطراب يدوي، اللي بغى يدير الكهربائي يديرو. بعد ما طربت هاد البيض مزيان غندير هاد كاس لاروب ديال السنيده. بسم الله. بعد ما طربت السنيده والبيض غنضيف هاد ال vanille. بسم الله. اللي بغى يدير طراب كهربائي يديرو، غير انا ما بغيتش ندير صداع في الفيديو، ما فيا اللي يخدمو ويبدل ال prise. بسم الله. دابا غنضيف الزيت، كاس ديال الزيت. هانتوما ضروري ما تطربو مزيان باش ما نطولش عليكم الفيديو. غنطرب البيض ونرجع معكم. دابا نضيف هاد نص كاس ديال اللبن، اللي بغى يدير الحليب يديرو، انا موجود عندي اللبن. هانتوما وغنطرب مزيان. دابا غنضيف الكاس الاول ديال الدقيق. بسم الله. هانتوما نقول لكم شحال هزت ليا ديال الدقيق مع التطراب دائما. هانتوما حيت ما طربناش البيض في الاول ضروري كنطرب. هانتوما دابا غنضيف هاد الساشيات ديال الخميره. بسم الله. جوج ساشيات ديال الخميره بفئة 8 غرام. مشى هو الكاس الثاني ديال الدقيق. المهم الدقيق تيبقى على حسب الخليط. الكيكه راه كتبان لينا كيفاش دايرة. هانتوما زدت نص كاس ديال الدقيق. بسم الله. دابا غنضيف واحد المعلقة ديال الخل ضروري وغنخلط كيتنسجم داك يعني جوج كيسان ونص ديال الدقيق. هانتوما. نخلط الخليط ديالي ونرجع معكم. بعد ما خلطت الكيكه ديالي ها هي، شديت ال moule دهنتو من الجناب بالزيت ولا الزبدة ورشيته بشوية دقيق. دابا غنضيف البنان ديالي غير في الوسط، هانتوما يعني غنضيف غير في الوسط، انا ما بغيتش نديرو في الجناب. كملت الستاف ديال البنان ونتلاقى معكم ان شاء الله. المهم هانتوما دابا غنخوي الخليط على هذا البنان هذا. بسم الله. قديت هذا الخليط ديالي، ضروري ما كنحركوه بحال هكا. دابا ان شاء الله غنشوف شي مقلة ولا شي حاجة اللي غتكون قد ال moule غندير فيها الماء. هانتوما المقله دابا اللي جاتني قد هذا ال moule، ها هي درت فيها الماء طايب، يعني الماء طايب، وغنحط فيها هذا ال moule هذا وغندخلها للفران تقريبا واحد 35 دقيقة حتى 40 دقيقة، ونتلاقى معكم ان شاء الله بعد ما طابت ليا الكيكه. هذه هي الكيكه ديالنا، هانتوما هي خرجتها من الفران، نشوفها دابا من الجناب. غنحيدها من هاد المقله، هانتوما ونحط عليها الطبسيل بحال هكا وغنقلبها من طبيعة الحال. بسم الله. هانتوما هذه هي الكيكه ديالنا، هانتوما كيفاش جات روعه. غنخليها شوية يبرد لها الكراميل ونتلاقى معكم. هذه هي الكيكه ديالنا، هانتوما بعد ما بردات واخا باقا سخونة شي شوية. هانتوما راه الكراميل ملي كيسخن كيدلع على الوجه ديال الكيكه، تتجي رائعة ما شاء الله. هانتوما شوفوا الجنيبات ديالها تبارك الله وصل على النبي، غزاله ما شاء الله. هانتوما كيكة شهوة منها تبارك الله وصل على النبي، غزاله ما شاء الله رائعة. نتمنى تعجبكم وجربوها بمقادير جد بسيطة، وصدقوني كتجي رائعة رائعة وخفيفة. هانتوما بدون طراب كهربائي كتجي روعه، وراها طالعه على فكرة، راه غير حيت التليفون ما مصورش ليا هو هذاك. هانتوما ما شاء الله غزاله، ونتمنى تعجبكم. وشكرا لكم بزاف على التعليقات الزوينة وعلى التشجيع ديالكم. واللي عاد دخل عندي جديد ما ينساش يفعل الجرس باش يوصلوا الجديد فضلا وليس امرا، وشاهدوا الفيديو حتى الاخير. وشكرا لكم، وغنقطع لكم دابا ان شاء الله تشوفوا كيفاش جات. هانتوما هذه هي الكيكه ديالنا، غنقطع لكم منها. بسم الله. هانتوما كتجي رطبه بحال اللي ساقيينها، وكتجي فيها واحد اللذة غزاله تبارك الله وصل على النبي، ما تجيش حلوة بزاف. هانتوما راه باقا سخونة، هانتوما غزاله تبارك الله وصل على النبي، جات مهويه اكثر من القياس ما شاء الله. هانتوما جات هاد البنان تيولي مع الكراميل تيولي بحال الكريمة. هانتوما راه انا قطعتها وهي باقا سخونة. هانتوما ومني نبغيو مني نخرجوها من الفران direct نحيدوها من ال moule باش داك الكراميل ما كي. هانتوما غزاله تبارك الله وصل على النبي. شوفوا ما شاء الله باقا ما باردة ما والو، جات غزاله ومقادير بسيطة بدون طراب كهربائي، وباقا سخونة. هانتوما باقي داك الكراميل يعني خصو يبرد، وجا داك البنان وسميتو بحال شي كريمة، والله الا جات رائعة. وشكرا لكم بزاف ومع السلامة، ونتمنى تعجبكم. شكرا لكم على التشجيع ديالكم الدائم، واللي شهيتها تسمح ليا، ومع السلامة.